عندنا اللانج ميكانكس الاساسيه هي كومبلاينس وريزيستنس، وعلى اساس الاختلاف اللي بيحصل فيهم او التشينج اللي بيحصل فيهم اقدر احدد التايم كونستنت. تمام؟ فيهمني اعرف الكومبلاينس اخباره ايه بتاع اللانج، الريزيستنس اللانج اخبارها ايه، التايم كونستنت بتاعي اخباره ايه. الحاجات اللي بتاثر على الاير واي بتعمل برونكو كونستريكشن. تمام؟ نعم؟ رن عليه ايه؟ تلاقيه في الحمام ولا حاجه؟ جاي الدكتور محمد عايز يتكلم، تلاقيه في الحمام مثلا يا جماعه عادي. خد يا دكتور محمود. دكتور محمود موجود؟ هو موجود يا دكتور محمود. الحاجات اللي بتاثر على الاير واي، البرونكولايتس والازمه بتعمل ايه في الاير واي؟ بتعمل ازاي؟ فبتزود الريزيستنس. طب لما الريزيستنس تزيد ايه اللي بيحصل في التايم كونستنت؟ يطول. دي فعلا مش احنا قلنا التايم كونستنت ده كومبلاينس ريزيستنس دلوقتي من غير ما احسبها من غير اي حاجه. انا متوقع ان الطفل اللي جاي لي برونكوسباز سواء هو برونكولايتس سواء هو ازمه سواء هو رياكتيف اير واي، المهم ان هو جاي لي الدنيا قافله سامع ويزس وانا اضطريت ان انا احط على الميكانيكال ديفينيشن انا واخد كميه وحشه، فالتايم كونستنت هيبقى طويل قوي. اتفقنا؟ يبقى انا الولد ده هحتاج ان انا احطه على اكسبيراتوري تايم طويل واكسبيراتوري تايم اطول. ليه؟ لان عندي القاعده الفسيولوجيه بتقول ان دايما الاكسبيراتوري تايم لازم يبقى اطول، اكسبيراتوري تايم اطول من الاكسبيراتوري ده النورمال. وبرضه في الباثولوجي كده الهواء هياخد وقت طويل عشان يدخل وهياخد وقت اطول عشان يخرج، ولازم احترم كده. وبما ان عملت اكسبيراتوري تايم طويل واكسبيراتوري تايم اطول الريت هيبقى ايه؟ قليل. ما ينفعش ان ازود الريت باي طريقه من الطرق. تمام؟ طب لو البيبي بينهج، لو البيبي بينهج وانا بساعده شغال مود هو بيساعده في كل نفس والريت بتاعه هو اللي يتحكم فيه، لقيته بينهج وصل ل 30 ل 40 50 60، انا هعمل ايه؟ هضطر اجي على الاسبوعين التايم على قد ما اقدر. تمام؟ عشان ما اعملش ايه كرابي، ما اعملش ايه الكرابي. هاجي على الاسبيرات اقلل الاسبيرات تايم على قد ما بقدر، لدرجه ان انا ممكن ما اوصلش البيبي للماكسيمم بريشر اللي هو محتاجه في سبيل ان انا احافظ على الاسبيرات تايم بتاعي طويل. تمام؟ دي نقطة مهمة جدا. طيب يبقى أنا ده جاي بيه برونكولايتس أو أزمة، خلاص الإكسبير تايم طويل، الإكسبير تايم أطول منه، الريت بتاعي هيبقى قليل. طيب التايدال فوليوم أو البي أي بي أخباره إيه؟ نعم؟ البي أي بي كبير. لا أنا مش هحتاج بي أي بي كتير. مش هحتاج بي أي بي كبير. أنا مش هحتاج بي أي بي عادي. الريزيستنس دي مش بتاثر فيا قوي. لو انا دلوقتي محتاج ان انا افضي اللنج دي بتبقى ايه؟ هايبر انفليشن. تمام؟ لو انا اديت تايم اكسبريشن اطول هدي فرصه ان اللنج فريش. تمام؟ خرج الهواء. انا كده كده لو هدي تايدال فوليوم، لو هدي بريشر كتير هيدخل لي تايدال فوليوم قليل وانا هعمل انجري لللنج. انا الايم بتاعي ان انا احاول، احنا قلنا احنا كده في الناحيه اللي فوق الهايبر اكسبانشن، انا عايز انزلها تحت. انزلها ازاي؟ اولا طولت الاكسبيراتوري تايم قوي، اديت فرصه العيان يخرج الاير اللي هو بتاعه. في نفس الوقت البيب اللي هديه بقى عكس الناس اللي هي فاكره، ممكن احط بيب عالي. البيب ممكن احط بيب ايه؟ عالي شويه. البيب الناس دايما كانت تقول لك ايه؟ بيبي عنده ازمه ما تحطوش على بيب عالي، بيبي عنده بلوكلاس ما تحطوش على بيب عالي، بس البيب عالي ده هيزود الاكسبيراتوري فوليوم، هيزود الفانكشن ده كمان. فالولد اصلا اللنج انفليت عنده انفليت. اقول له لا، هو ايه اللي بيحصل بالظبط في الازمه او في الرياكتيف اير ويز؟ ان الولد ده ممكن يدخل النفس لكن يجي يخرجه الدنيا تقفل اكتر، الاير ويز تقفل اكتر، فالهواء يبقى تراب جوه. طب لو انا عملت ستنت للاير ويز يعني تيجي تقفل ما تعرفش during expiration، تيجي تقفل ما تعرفش الهواء يحصل ايه؟ هيطلع. يبقى انا محتاج بيب عالي سنه. لو حطيت بيب عالي سنه البيب ده هيخلي دايما الاير ويز في بريشر دايما موجود. يعني ما بين 4 ل 6 ممكن تخليه 5 6 ممكن اوصل لحد 6. تمام؟ 6 بيب. لما احط 6 بيب
اوكي. البي اي بي بقى مش محتاج بي اي بي عالي، مش محتاج بي اي بي عالي. تمام. احط بيه ب6، تيجي الاير واي تقفل وقت الاسبيريشن ما تعرفش، هتلاقي في بريشر ضاغط عليها ان هي تقفل، يقوم الهواء ايه؟ انا النورمال بيك بتاعي من 4 ل 5. انا بحطها في النورمال. قلنا النورمال بتاعنا الانسا دي ما بين 8 و 13. تمام. يعني انا حاطط فيه 6 يبقى ازود عليه كام؟ يا اما احط 8 لحد 13، يعني ممكن اوصل لحد 13 بس 19، ممكن احط بي اي دي 19. تمام. ده اللي هيدخل لي التايدال فوليوم اللي انا محتاجه. بس هي الفكره ايه؟ انا ما يهمنيش ان انا افضل اعلي في التايدال فوليوم، بس يصرف الناس تقول ايه؟ البيبي وحش وعايز انا الموف CO2 قوي. البيبي ده اصلا بيبقى بيجمع CO2 عالي قوي، فالتارجت عندنا اول ما تيجي حطه على ريت عالي عشان يلحق يخرج، يعملوش للCO2 وحط على تايدال فوليوم عالي عشان تخرج برضه الهواء بسرعه. مش ده الكونسيبت بتاعنا؟ غلط تماما. ده كده لا اكتر. انت لسه بالعكس، انت محتاج ريت قليل وتايدال فوليوم قليل، بس تديله فرصه فيه كويس ان هو يفضل عامل ستنت للاير واي، وتديله تايم كفايه ان هو يخرج الموضوع. تيجي انت راجع كده بالكيرف للحته النورمال زون اللي احنا اتكلمنا فيها، تلاقي نفسك ان البريشر اللي انت حاطه ده ابتدى يدخل التايدال فوليوم من جوه. تمام. من 1 ل 2 يعني قد الاكسباير تايم حاطه ضعفه على الاقل. اكسباير تايم انا حاطط نص ثانيه يبقى ثانيه اكسباير تايم، حاطط 6 من 10 ثانيه و2 من 10، ممكن احط 3 اضعاف ثانيه و8 من 10، يبقى 1 ل 2 و1 ل 3. ده فرق ايه؟ نعم. البي اي بي احنا قلنا نحطه مثلا كده، انا معايا لحد 15 ديفرنس. ممكن لحد 15 كده عشان ما تتلخبطوش. يعني انا حاطط 5 ممكن اعلى لحد 20 بي اي بي، يبقى الفرق بين 5. لو ابتديت اعلى عن ال 15 دول اعرف ان عندي مشكله، محتاج ان انا اظبطها. تمام. انا محتاج ان انا اظبطها، محتاج ان الولد ده هايبر انفليتد، لا استنى لحد ايه؟ ازود التايم بتاعه عشان يقدر يخرج الهواء اللي موجود. مش الاسره ان انا افضل اعلي في البيئه دي وخلاص. احنا نلاقي طفل عندنا مشكله هو ايدينا بتجري على طول، يا اما ازود بريشر يا اما ازود ريت. هي القصه كلها انا اعرف ايه الاندرلاين باثولوجي. طيب لو انا عندي بيبي مثلا عنده مشكله بقى في البارينكيما نفسها، البارينكيما نفسها فيها مشكله زي العالي دي ار دي اس، له بقى فيه او زي نمونيا مثلا. النمونيا خدت جزء كبير قوي من اللنج خلاص، او في انفلاميشن وعمل اديمه وعمل اتريكتسيس والدنيا اتملت خالص. اللنج دي بقت ايه؟ الكومبلاينس بتاعه بقى ايه؟ قل. الكومبلاينس قل جدا. تمام. لما الكومبلاينس قل العيان ده اخبار التايم كونستنت بتاعه ايه؟ طيب هيقل كمان. تمام. يعني الولد ده ممكن يملى في وقت قليل ويفضي في وقت قليل. طيب انا مش محتاج احط لا انسبيرال تايم طويل ولا اكسبيرال تايم طويل، وبالتالي ممكن احط على ريت عالي. الواد ده ممكن احط عليه ريت عالي. تعالوا بيبي كده مثلا الناس اللي شغاله اليونيت البيبي اللي هو الار دي اس كده الصغنون ده ممكن احط على ريت 60 ولا نظيف. ممكن احط على 4 من 10 مش قلقان. ليه؟ الوقت الصغير ده هيبقى كافي ان الهواء يدخل ويخرج. ليه؟ انا عارف ان ايه؟ لانج ستيف بلاين وحش قوي. مين بسرعه وتفضي بسرعه، مين بسرعه وتفضي بسرعه. تمام. فعشان كده يقول لك في الار دي اس زود الريت زي ما انت عايز، ما تقلقش. تمام. انا عرفت المشكله فين؟ المشكله لا ده الولد ده عنده مشكله في الكومبلاينس وحش جدا، ده التايم كونستنت هيبقى قصير. تمام. فممكن احط ريت عالي بالنسبه تايم تمام كده. عشان كده انا في الاي ار دي اس كده، الاي ار دي اس انا ممكن احط ريت اسود من النورمال اكتر من النورمال، احط ريت عالي في نفس الوقت احط الاكسبير تايم والاكسبير تايم قليل، وانا مش قلقان لا يحصل كرابنج ولا ان الهواء ما يدخلش. تمام. في المقابل انا كمان ما بحطش تايدال فوليوم عالي واحط بقى بيب عالي. بقى القصه بقى كلها ان انا عايز اعمل افتح اللنج دي كلها. اللنج على فكره يا جماعه ما بتفتحش بالبي اي بي. اللنج ما بتفتحش بالبي اي بي ده بنسميه بليتنج بريشر. انا بدي بس وقت النفس عشان اعمل رينيوال للاير اللي موجود، لكن ايه اللي بيخلي اللنج مفتوحه؟ بيب. عشان كده بيسموه ستاندنج بريشر. هو ده اللي بيخلي اللنج مفتوح، هو اللي ده اللي بيحافظ على الفوليوم اللنج موجود.
تمام. لكن انا ممكن لو لانج كولابس لو اديت لها بريشر قد ايه، لو اديت لها مش هيفتح، هتفضل برضه كولابس. هو يعمل لها انجري ماشي، لكن يفتحها لا. يفتحها ايه؟ ان انا اديلها كونتينوس بريشر واحده واحده لحد اللانج ما تبقى مفتوحه، يحافظ عليها طول الوقت. هو البيب، فالبيب ده هو الاهم بالنسبه لي. عشان كده في الاي ار دي اس في البيدياتريك في الادلت او الار دي اس بتاعت الوليد ارفع في البيب. ليه؟ عشان اخلي اللانج اللي كلها في دي تبقى مفتوحه. ما ترجعش للدوز لانج. لا اعلى. السته دي بتاعت الانسلايد. لا لا، في الار دي اس ممكن اوصل ل 10. احنا قلنا 8 وفي ناس قلبها جامد شويه بتحط على 10. دي محتاجه لنا ايه؟ البيب. نتكلم في البيب. عندنا في البيدياتريك ممكن نوصل ل 25 بيب. 25 ايه؟ بيب. تخيلين الرقم؟ 6 ممكن تقلب 7. بس ده برضه يا جماعه الارقام دي مش قران، الارقام دي مش قران. احنا بس بنحاول نقرب الموضوع قوي. لكن ممكن انت تلاقي بيبي عندك كبير محتاج بريشر بيب اعلى. تلاقي عندك على حسب ما انت شايف، تلاقي ان الولد ده ممكن لا بيب اعلى عشان انت صورت اللانج دي كده زي ما هي. تمام. بعدين صورت اللانج شويه تعلي البيب وتشوفي اخبار ايه. لقيت اللانج ابتدت تمشي يبقى البيب ده مناسب. فانا لقيت ان الولد ده لما زودت البيب شويه الفولانسي بتاعنا اتحسن. خلاص يبقى هو كده خلاص. بس انا عارف ان انا هحطه عالي شويه بس مش عالي قوي، ما تحطوش قليل قوي. تمام. الريكروت ميكس مانوفر لسه تاني هيقولها لكم عشان لما الريكروت ميكس مانوفر ده بيتعمل بطريقه معينه. تمام. بطلع وانزل. بطلع بايه بقى؟ بالبيب. لو انا شغال على كونفنشنال كونفنشنال بطلع بالبيب. بس وانا بطلع بالبيب لازم ازود البي اي بي معايا. ليه؟ عشان الديفرنس يبقى ثابت. يعني انا مثلا بادئ 20 على 5. تمام. دي الفرقه 15. انا هعلى بالبيب. هعمل ريكروتمنت ان انا اعلى بالبيب. كل ما اعلى تيم بالبيب اعلى معاهم البيب عشان احافظ على ال 15 هنا بالبيب. خدوا بالكم وانا بادئ ال 15 دول بريشر كانوا بيدخلوا لي فوليوم قد ايه؟ مثلا لو الولد ده 10 كيلو هتلاقيه كان بيدخلك مثلا 8 10 مللي. ما يعملوش حاجه. بعد كده بقى لما اللنج تبقى ريكروتد كويس تلاقي ان ال 15 هم ابتدوا يدخلوا 70 و80 مللي هوا. هم البريشر اللي انا مدخله في كل نفس. بس الفرق لما انا فتحت اللنج بقى ده البريشر ده يدخل لي السايدال فوليوم نورمال بقى اللي هو 70 80. الاول كان بيدخل لي 7 10. ليه؟ لان كمان اللنج كولابس كيف برضه خلي في دماغكم وانا بتكلم كده اللنج في الحته الكولابس. لكن لما بفتحه بخلي اللنج مفتوحه شويه في السيف زون الاقي ان انا البريشر ده دخل لي السايدال فوليوم وخلي فوليوم مفتوح كويس. تمام؟ برضه دي جزء من المانوفر اللي محمد على اللنج شايفينها على اللنج عشان انا ما اقعدش ادخل واستعد هنا بالتفصيل. احنا بنقول احنا هنا ازاي الاستراتيجي بتاعي كل تقيله. فانا عشان احنا بس مش هي زي ما انا مش انيشال سيتنج نحطها وخلاص ما احنا مش عارفين الدنيا ماشيه ازاي. واحد يقول لي طب البيب هنا حطه وقول لي لما ابتدي ببيب ابتدي ببيب كام؟ لما ابتدي ببيب ابتدي ببيب اي دي كام؟ افكار. تمام؟ طيب يبقى انا في حالات البرينكيمال ديزيز البرينكيمال بالمونري ايديما نفس البلمونري ايديما لو هي كارديوجينيك بالمونري ايديما يعني الولد اللي دخل في هارت فيلير بسبب الهارت فيلير ده حصل له بالمونري ايديما ابقى واخد بالي الانتر اكشن ما بين الهارت وما بين اللنج. يعني كل ما بزود في البالمونري ايديما بزود البيب بس اخد بالي ان انا وانا بزود البيب بزود الانتر استواتيك بريشر. الانتر استواتيك بريشر ده لما بيزيد بيأثر لي على الهارت. بيأثر على الهارت ازاي؟ الهارت ده شغال بالسكشن يعني الدم بيدخل جوه الهارت ازاي؟ يجي البريشر موجود فين؟ انتراستراتيك بريشر ده ليجند الدم بيتشفط جوه الهارت. طب لما انا قلبت بس ما خليت الانتراستراتيك بريشر ده بقى بص الدم هيدخل فين؟ في ناس ريتيرن هيقل بالتالي الكاردياك الولد ده اصلا هو كاردياك مش هيسوق. لو هو انا بدخل كارديوجينيك شوك ده هيسوق. لو هو في شوك ده هيسوق. فانا اخد بالي من القصه دي ان انا مش الدنيا مش مطلقه كده ان انا افضل اعلي بالقيمه على حساب الهارت وانا بعلي ببقى في دماغي الهارت عيني الثانيه على الهارت ازاي؟ البلاد بريشر اخباره ايه؟ البرفيوجن اخباره ايه؟ بعمل الايجكشن فريكشن بشوف الدنيا اخبارها ايه؟ السونار بالايكو بشوف الدنيا اخبارها ايه؟ المشكله كلها فين؟ الهارت.
انا مش محتاج ان انا اعلي فيه قوي على حساب الهارت. طب الهارت اللي مستحمل معايا ايجكشن فراكشن كويس، البلاد بريشر حلو، والبيبي ده مش تاكي كارديك، الفيوجن كويس، يعني لكن دماغك لو عليت قوي ممكن توقف انت ايه الهارت بتاعك يحصل له مشكله، او انت تزود السيليا ده لو هو لو هو كاردياك بيشنت او عندك كارديوجينيك بالمونري. احنا كان في عندنا معانا مثال بنت بتعمل عمليه لوز، بتعمل شيء بتاع اللحميه وكده، والراجل جاب لها ادرينالين سبراي انترانيز عشان يظبط لها، كان هي عندها بليدنج بتاعت الدم فاداها، فالادرينالين عمل هارت فيل، دخلها في هارت فيل انثى تيجي كده. البنت دخلت في فيلير بس مش كده، دخلت في اكيوت كارديوجينيك بالمونري هارت فيل، خلاص وقف ليفت سايد، فالدم بيتجمع في اللنج، خلاص مالت ميه، مالت ميه كلها، بيسموها اكيوت كارديوجينيك بالمونري. البنت دي بتغرق دلوقتي، بتغرق، الهارت مش شغال، فعلى طول جينا في البنت دي على الفنتيليشن، هنا الفنتيليشن، بس واحنا بنحطها على الفنتيليشن كنا بنعمل ايه؟ التروبس بعمق وايكو في نفس الوقت، لقينا الايجكشن فراكشن بتاعك كان 20 مش فاكر ضايعه، خلاص عملنا لها ايكو وقلنا لها التروبس هو تمام، وظبطنا الفلويد بالانس بتاعنا، اوكي، وابتدينا نتابع اخبار الايجكشن فراكشن. على كده بقى البيت بقى كام تقريبا؟ البيت احنا وصلنا ل 8 بس ما عرفناش نعلى عن كده 8 وما عرفناش تمام. احنا علينا لحد 8 بس لقينا ان الهارت كده هو مش هيستحمل اكتر من كده لحد ما الدنيا خلال يومين كانت البنت دي الايجكشن ستيل تاني فوق 65. البنت دي ما شاء الله مثلا اتحسنت، البالونه دي ابتدت تسحب وابتدت تتحسن خلاص. فانا ببقى عارف انا بعمل ايه، ايه الديزيز اللي عندك لازم يكون حلو قوي، الباثولوجي بيغير ايه في اللونج بتاعتي وانا هتعامل معاه ازاي، تمام. الترانجمنت اللي عمله على الاذر سيستم. ايه الحاجات اللي احنا بنعملها؟ عيل عنده نيمونيا مثلا، جاي لونج نيمونيا واخده اللونج حتتين كلهم، او عيل جاي مثلا بجوبر نيمونيا او بتاع، واضطريت ان انا افنتله، وانا افنتله انا باخد في دماغي الولد ده عنده مشكلتين، عنده مشكله في الهير وي، وعنده مشكله كمان في الكومبلاينس، الاثنين وحشين. اتفقنا؟ وان الولد ده لو انا عفيت عليه قوي انا بفنتليه الحته الكويسه، يعني ممكن تبقى الهازر لونج تحت كويسه صح؟ دي وصول الولد ده بقى ايه؟ تحت المصاص الولد ده محتاج يبقى الريت عالي الفايدة الفوليوم يا جماعة. لو أنا شغال بريشر، أنا البريشر ده بيعوض الفايدة الفوليوم. ماشي البريشر ده أنا بعرف أطلع الجهاز. احنا قلنا حطينا لحد 15 انا كده شغال حتى 15 بريشر ديفرنس، ده النورمال بتاعي. فوق كده انا عندي مشكله، محتاج ان انا اوبتمايز البيت بتاعي، فانا اظبط السيتنج تحت الثاني. اوكي طيب، لكن اللي شغال تايدال فوليوم بيظبط زرار من اول تايدال فوليوم، لو شغال بريشر يبقى خلاص يظبط والجهاز يقرا لي. مثلا انيشال انا حطيت مثلا 20 على 5، لقيت الولد ده صدره طالع نازل كده جامد، سميه الولد صدره كبير قوي، مش شغال ده الفيلم اللي داخل كتير، لا اقل، ممكن انزل لحد 10. لما وصلت مثلا ل 15 على 5 يعني فرق 10، لقيت ان الولد ابتدى ايه شيست اكسبانشن، يبقى يا دوب ان انا الاحظه بالعافيه. يبقى هو ده اللي الناس ده لو الجهاز ما بيخش خالص، يعني انا معتمد الجهاز ده ما فيهوش اي داتا خالص، انا بشوف بنفسي خلاص. كل اللي انا بقيم بس بالله انا بدي بريشر مش عارف هيدخل قد ايه. ممكن في البيبي ده يدخل تايدال فوليوم كتير، في البيبي الثاني ده ما يدخلش نفس التايدال فوليوم. انا لقيته عالي خلاص، طب انا اديت ال 15 ايه اديت مثلا ب 12 فرق، لقيت ال 12 دول مش محققين، اعلى بيهم تاني لحد ما احس ان انا بقى في ايه في شيست اكسبانشن ملموس.
لو الجهاز بيقرا احس ان انا داخل ناحيه النورمال، يعني لو ده 10 كيلو المفروض بتاع التايلر فوليوم بتاعه يبقى 60 مثلا، اول ما الاقي نفسي ناحيه الخمسينات يبقى انا كده حلو، انا داخل ناحيه النورمال. لكن طول ما انا في الشات لا ده قليل قوي. تمام؟ طيب احنا عرفنا كده يعني برودلي انا هعمل المود اللي انا اختار انهي مود؟ سؤال بيحير الناس كلها. كل ما يكون الجهاز مختلف كل ما الناس تهدى تقول طب انا عندي ده مود وده ايه وده ايه وهعمل ده ازاي؟ ولما اقول اشتغل باي مود يقول لي طب وما دول كلهم فايدتهم ايه لما انت بتقول مود واحد وتشتغل عليه؟ يعني هو المصنع ده ما كان عامل الجهاز كله مود واحد. اقول له والله انا عندي في كل جهاز احنا هنظبط البيبي ده ان هو 10 كيلو. انا شغال بيدياتريك 10 كيلو. اوكي؟ ده عن طريق الويت، عن طريق اللينس بيقول لك الويت هيبقى كام؟ الايدل بودي ويت. ده جهاز كده بشتغل بيدياتريك. تمام؟ لو عايز نيويت ماشي، لو عايز ادلت مفيش مشكله. ها؟ انا بيدي لي اوبشن انت عايز تشتغل بيدياتريك ولا نيونيتال ولا ادلت. معظم الاجهزه كده يعني هم شغالين الثلاث حاجات. تمام؟ بدوس عليه وبعدين المفروض بيدي لي يا اما تظبط التايلر فوليوم اللي انت عايزه يا اما الوزن بتاع البيبي كام. هنا الجهاز ده بيقول لي ظبط الوزن بتاع البيبي كام على حسب اللينس بتاعه. المهم ان انا قلت عايز 10 كيلو. تمام؟ البيبي اللي عندي 10 كيلو واقول له ستارت. المودز بتاعتي بقى اللي انا هختارها، احنا عندنا 5 مود اساسيين اسمهم بيزك مودز عشان ما نختلفش. ال5 بيزك مودز دول لازم يبقوا موجودين في اي جهاز فيلم. اي جهاز لازم يبقى فيه ال5 دول. وفي عندي حاجه اسمها ادفانسد مود. الادفانسد مود دول ممكن يبقوا 20. كل جهاز بينقي 2 3 ويحطهم ايه عندي، يعني زي ما قلت حبيش كده بينقي بقى اللي هي ادفانسد مود، بينقي الحاجات 2 3 كده ويحطهم. احنا الادفانسد مود دول مش عايزين منهم غير 2 هنقول عليهم. لكن البيزك مودز دول لازم نبقى هارسينهم وعارفينهم. ايه البيزك مودز اللي عندي؟ اول حاجه الكنترول مانداتوري فنتيليشن السي ام في. تمام؟ ثاني حاجه الاي ام في انترميتنت مانداتوري فنتيليشن. ثالث حاجه اس اي ام في اخو الاي ام في. تمام؟ رابع حاجه الاسيست كنترول اخو السي ام في. تمام؟ خامس حاجه اسمها بريشر سبورت. دول 5 اساسيين. كل الاثنين اخوات، يعني اي ام في اخو الاس اي ام في. اخو ليه؟ يعني هو الاس اي ام في زي الاي ام في بالظبط بس سينكرونايز، عشان كده اسمه اس اي ام في. تمام؟ الاسيست كنترول هو زي السي ام في بس بقى سينكرونايز، عشان كده بتلاقي في النوز كلها ايه وبعدين سي ام في. بيسموها اسيست كنترول مانداتوري فنتيليشن. تمام؟ اخوه بالظبط. والبريشر سبورت ده حاجه لوحده. طيب كل مود هتلاقي في معظم الاجهزه بيقول لك انت عايز تشتغل مود ده بريشر ولا فوليوم. تمام؟ ايه عشان قلنا التقسيمه الكبيره الاول. الدكتور بيقول احنا بنشتغل بريشر بس، في ناس ثانيه بتشتغل فوليوم. هو بيقول لك والله عايز تشتغل بريشر ولا فوليوم. لو انا اشتغلت بريشر اهو خدوا بالكم ده فوليوم اسيست كنترول فنتيليشن، وزيه بالظبط اسيست كنترول فنتيليشن. ايه الفرق؟ تعالى اهو لو اشتغلت البريشر يقول لك بقى فين ده في حاجه اسمها بيب، خلاص متفقين عليه. انا هعمل بيب 5 وحاجه اسمها بي انسبيريشن اللي هو البي اي بي. عايزه كام؟ عايزه مثلا 20 يبقى الفرق 15. احنا قلنا بيبي 10 كيلو مفيش مشكله. في تايدال فوليوم هنا؟ في تايدال فوليوم؟ مفيش تايدال فوليوم. في تايم اوف انسبيريشن. فين تايم اوف انسبيريشن؟ اهو انا الولد ده تقريبا هظبطه على الولد ده 10 كيلو يعني 2 كيلو ونص، غالبا 5 من 10 ثانيه نص ثانيه. تمام؟ والاكسبيريت تايم كده كده الجهاز على حسب الريت بتاعي. الولد ده هحطه على ريت كام؟ 30. اتفقنا؟ يبقى انا هحطه 20. يبقى كده الاي ريشيو كام؟ 1:3. شايفه الجهاز حاسبها هنا شايفين؟ انا عملت السايكل بتاعتي 30 نفس في الدقيقه، يبقى كل ثانيتين هدي نفس، وقلت ان انا كل نفس هيقعد نص ثانيه، يبقى الاكسبيرتو كام؟ ثانيه ونص. يبقى نسبه 1:3. تلاقي الجهاز كاتبها اهي 1:3 نص 1.5. شايفين؟ 1:3. الشاهد ان انا شغال بريشر فجايب لي ايه؟ بي اي بي. هل في هنا تايدال فوليوم؟ طب انا اعرف تايدال فوليوم ازاي؟ الجهاز هيقراه
هتلاقيه حاسب هنا ايه؟ تايدال فوليوم مدخل لي كام؟ لو انا عملت اكسبت ابتدى يدخل التايدال لا ابتدى يدخل لي التايدال فوليوم يحسبه كام؟ 6 ده قليل ولا كتير؟ 10 كيلو 10 كيلو ودي يبقى 60 ولا تمام. يبقى اللنج دي ايه؟ ستيف لنج تمام. البي اي بي اللي انا البريشر الجديد اللي انا حاطه ده بيدخل لي بس قليل قوي تمام. يبقى انا لما اعرف ان الولد ده داخل لي مثلا اي ار تي اس اعرف ان انا اصلا دلوقتي لازم اعلي البيب عشان اللنج دي تبقى فيها هواء كفايه ادخل في الزون ستيل تمام. فانا مش قصتي بقى هنا ان انا افضل اعلي في البي اي بي بتاعي اللي هو ال 20 ده، لا انا اعلي فين؟ في البيب اللي هو الخمسه ده تمام. وعلي واخلي الديفرنس تمام. هي فعلا اللنج دي صغيره قوي بتاع اليونيت، هي فعلا ستيف فهي ستيف تمام. فهو عشان كده فعلا يا دوب بيدخل السبعه، شايفين 7 8. لو انا جبت مثلا لنج كبيره، لو في حد معاه جلافز هنا اوريكم اللنج كبيره، هات لنج كبيره يا باشمهندس، هتلاقوا ان ال 15 دول دخلوا تايدال فوليوم كبير تمام. وهي دي القصه تمام. لو عليك البيت بقى الفوليوم هنا لو اللنج دي كومبلاينت، لو اللنج دي مش هتبقى دي ممكن تفرق خلاص. لكن احنا لو جبنا لنج بتاع كبار دلوقتي هنلاقي ان التايدال فوليوم ده بقى كبر قوي تمام. يبقى اللي احنا هنعرفه البريشر كنترول مود، انا بادجست بي اي بي تايم انسبيريشن التايدال فوليوم ده اكوردنج متغير. طب لو تعالوا بيدخل، لو انا قلت بقى للجهاز ده معلش دكتور انا اسف، يعني انا ظبطت البيب وظبطت كل حاجه، لازم ادوس بالي على التايدال فوليوم لو لقيت طبعا لو الجهاز بيقرا ما ابص عليه طبعا. مش انا التارجت بتاعي ان انا بدخل ايه؟ تايدال فوليوم ده التارجت بتاعي. طب هات من كده هات من دقيقة واحدة اللنج ماشي خلاص. ماشي لحد ما تشتغل عليه يا ارفع بقى البيك عشان اعمل لا اعلي البيك. شوفوا خدوا بالكم انا هحط اللنج ده بتاع قدم. فين الرقم البريشر؟ نفس البريشر اللي انا حاطه ال 20 انا نفس البيب 5 بريشر. طب ما يبقاش نعم ليه؟ عشان دلوقتي هنا طيب ربع ساعة تلت ساعة خلاص. عرفت الفرق؟ لو انا بفنتل مثلا نورمال لانج هلاقي ان التايدال فوليوم هو اللي فاريبل، بيعتمد على ايه؟ اللانج ميكانكس كومبلاينس بتاعته. كل ما كانت اللانج كومبلاينت كل ما التايدال نفس البريشر اللي يخلي التايدال فوليوم احسن. تخيلوا ان اللانج دي لما بفردها هي بتتحول للفانكشنال زون، الزون اللي هي السيب زون دي، تلاقي ان التايدال فوليوم بتاعي اتحسن تمام. لكن السيتنج اللي احنا عاملينها على طول 10 كيلو لانج قدر بستعمل لانج قدر تمام. يعني دي بتنفخ في هواء يعني هو لكن هي هتلاقيها في الرينج. لو انا في لانج طبيعيه هتلاقيها في الرينج لكن دي لانج يعني دي بتاع يونيت ودي بتاع قدر. احنا ما عندناش اللانج واحنا مظبطين ده على لكن احنا عايزين نوصل للكونسبت نفسه. ايه شايفين التايدال فوليوم متغير ازاي تمام؟ لان الكومبلاينس هنا اتحسن، نفس البريشر هو بس اتغير. تلاقوها في ايه؟ اقول لكم مثال. الناس شغاله حضانات، الناس اشتغلت حضانات قبل ما نخترع، لما جينا ندي العيال قبل ما نخترع السيرفر، لما انت تحط بي ار